بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هعمل إعادة تدوير للصندوقين دول. لو عندك واحد تالت برضو يمشي. ده بنجيب فيه فاكهة أو خضار من السوق بالجملة اهو. ادي شكله. جبت عصاية مقشة. لو في عندك خشبة تمشي. اشيل بس الورقة بتاعتها اللي هنا دي، طبعا كانت مكسورة، فبدل ما اركنها استغلتها في العمل ده، في الفيديو اللي انا بعمله. هشيلها كده الورقة كلها. دي المكان اللي بندخل منه المقش هنا، مش هعمل فيها اي حاجة. هاخد طبعا مقاس من هنا لهنا حوالي 15 سنتي. بسم الله. كده لو انتوا عايزين اكبر من كده، اطول من دي تعملوا اهي. وهمشي كده بالقلم بحيث ان انا احددها وكده. هجيب المنشار وبسم الله وهاخدها كده كلها وهقصها. قطعت 4 خشبات اهو من المقشة، كلهم طول واحد 15 سنتي. هاجي هنا الفتحة بتاعت اللي انا هعملها هنا اهي. طبعا دي تخينة عنها فمش هتخش دي، فاخد كده بالنظر لقيته نص السلمة بتاعت الصباع، يعني نقول سنتي واحد. بسم الله اهو كده. همشي كده بالقلم كده وهنشرها دي، بس مش هوصل لجوه خالص، هنشرها شوية صغيرين وهوريكم اعمل ايه. نشرتها بالشكل ده، ما وصلتش لجوه خالص. هجيب السكينة مشرشرة او سكينة مسننة وهعملها كده اهو. بسم الله كأني ببري قلم اهو. بسم الله، بحيث ان انا اخد الجزء ده كله عشان اخففه اهو اهو بالشكل ده. مش هطول عليكم، هعملها وهرجع تاني. انا عملتهم بالشكل ده، بصوا تخين يا دوبك، بس خدت شعرايه بس منها وبريتها كده بيد بالشكل ده. ده من ناحيه واحده. الناحيه التانية بقى عشان تبقى كده لما قوائم، هاخد السبت التاني ده. بصوا الفتحه بتاعته اصغر من فتحه السبت الاولاني. هاخد برضو حوالي سنتي واحد او اقل كمان من سنتي عشان الفتحه هنا. بصوا الشكل يا دوبك كده اهو. اهي كده دي عملتها بالقلم وهعمله بالمنشار. بتبقى ارفع من دي، يعني هنشره ارفع من دي وهوريه لكم اعمل ايه. عملتهم كلهم كده الاربعه اهو. هعمل ايه؟ دي اللي هعملها القاعده، دي تالت صندوق. والصندوق دوت لقيت ان هو هنا البتاع الفتحة اللي هنا بتاعته عالية عن دي، فلازم اخد الفتحة دي
كلها ال4 جوانب اهو بالشكل ده. بسم الله. اخده بمنشار، اخده بسكينه، الحاجه المتوفره عندكم. هعمله كله وهرجع تاني. السبت الاول احطه كده على الوضع ده، وده جبته اهو، خدت منه بالسكينه، بس طبعا سخنتها على النار عشان الايد ده صعب شويه ان انا اعملها بالسكينه، فعملتها على النار. وهحطها عشان بس ده يبقى متساوي مع ده، ميبقاش فيه حته طالعه وحته نازله. اسويها كده اهو بالشكل ده. جبت القفيز بلاستيك وهدخله من هنا اهي، طلعت من هنا اهي. هنزلها من تحت خالص، اول واحده هنا اهي، افتحها كده بالشكل ده. انا عملته من بره عشان اوريهولكم اهي. ودي الفتحه دي بتاعه القفيز، وهسحبها كده بسم الله اهي، هسحبها جامد اهي بالشكل ده. شايفين؟ هعمل برضو التاني كده، بس اعمله من جوه. انا عملت ده بس عشان اوريهولكم كده. دي برضو الفتحينه ضيقه، هفتحها كده بالمقص اهو. بالشكل ده، وهشدها بالشكل ده. هعمل 4 أركان، ربطتهم كده من كل الجوانب، 4 جوانب ما شاء الله، بس قويين جدا اهو ومش ضعيف. اعمل ايه؟ اشيلهم. جبت الخشب اللي انا عاملاه وهصنفرهم عشان يبقوا كلهم متساويين في حزة واحدة، مفيش حتة عالية وحتة واطية. صنفرتهم بسم الله. جبت دهان اسود وهدهنهم بحيث ان هم ياخدوا شكل الصناديق عشان ميبقاش فيه حاجة شاذة. ودي حاجة ترجع لكم لو انتوا عايزينها بالشكل ده، برضه مش وحش، بس قلت تاخد شكل الصناديق اللي انا عاملاها. هلونهم كلهم باللون ده وهرجع تاني. هو نشفوا كده من اللون الاسود اهو. هجيب المبغرة بتاع الخشب، وهو ناشف كده، وهو مش مخفف ميه ولا اي حاجه. هحطه كده بسم الله بالشكل ده اهو. تعالى هاجي كده، هاجي كده على اول واحده بسم الله، وهدخلها. بصوا بنزل اهو كويس عشان تبقى متماسكه اهي. نعملها كده. طبعا هي حلو كده ان انا اقصاها كده اهي اهو. بصوا شكلها ما شاء الله. اعمل واحده تاني بسم الله
مليتها كده بالغيرة، وهحطها هنا في الفتحة دي وهدوس اهو بالشكل ده. ما شاء الله جميلة وحلوة. هلف كده هعملهم كده من في الاربع جهات اهو. اهو شايفين ان شاء الله. هعمل الرابع ده وهقول لكم اعمل ايه. بصوا ما شاء الله البتاع الجامدين قوي اهو، مش هقول لكم ده احسن كمان من مسدس الشمع. برضو زي ما عملت من تحت هعمل برضو من فوق. بسم الله. جبت الغيرة وهملاهم كده من فوق اهي، برضو غيرة مش مخفف خام. هملاهم كويس اهو من فوق هنا. هظبط كده الفتحات مع بعضها اهو. التانية كده اهي. هظبط كده وهدخل اهو بالشكل ده اهو. هظبط الاربع جهات كده بالشكل ده. هسيبه بقى طبعا عشان الغيرة تنشف فيها. شايفين دورين، لو عايزين تعملوا دور تالت هينفع ان شاء الله وهيبقى متين باذن الله. هي كده خلاص الفكرة خلصت. هي عملتها دورين، ممكن تعملوها 3 ادوار وبالقوايم برضو بتاعت المقشة خشب. يا رب يكون فكرة عجبتكم. شكرا لاستماعكم والسلام عليكم.